ክብር አይዛቸውም ቲቪት አይዛቸውም ሐቅ ስንነገራቸው ሐቅ ነው የሚከተሉት ጀማዓዬ አቋሜ ሼኹን አይሉም ዑመር ኢብኑ ኸጣብ መንበር ላይ ቆሙና ማህር ገድባሉ አሉ ከዚህ በላይ ከዚህ በኋላ ማንንም ሰው ማህር መስጠት የለበትም የሚለውን ማህር ለመገደብ ንግግር አደረጉ ከሴቶች ሰፍ አንዷ ሴት ተነስታ ያ ዑመር እንዴት ብለህ ነው አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ያልገደበውን አንተ የምትገድበው አለችው እንዴት አላት الله سبحانه وتعالى ولا تأخذوا منه وقد آتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه قنطار مالت حد يلوم تلك دلب هبت مالتنا حكموا يالله سوس كزاد رس مستة جلال مالتنا عمر بن الخطاب سيتي يوالك كنات عمر تساستوال نيالوت ما كانوا ياندي من لو يا أنت جماعة للساسات جلال يا أنت شيخ للساسات جلال عصمة على مساسات لما نمل تسطن كنبي عليه الصلاة والسلام بستك نفسياتنا النسبر أقول وقنتنينت أقول بدنتنينت أمهون يكفافلون يالله عندنا يبينان بمن لا يتمسرتون دون يتاوكم يسون شيخ ميكتل حق لا يهونا يسون شيخ ما يكتل باطل لا يندونه من أعطاك هذه السلطة إن سلطان من يسطه عند مؤمن مسلم كل جزء وقنتنينته لمانه لحقنا حق قارنو موني علبت أباتو بالساسات أباتو ساون حق إنه مكتل علبت شيخو للساسات يجلال كلهم علماء جهنم بلوت نحن بشر إننا سوتشنا الإمام مالك كل مأخوذ ومردود إلا صاحب هذا القبر نبي عليه الصلاة والسلام قبرني يتقوم إمام مالك من الدنيا كلهم سو يمنا قرون نقر تقباينت يالله الله تقباينت يللهم مالله يزي قبر بالبيت بستكت ما نوساتشو نبي عليه الصلاة والسلام استكت إنكم أحبتي في الله شفنت لا كان النتو حق كانوا مقوم يهلبن الله سبحانه وتعالى كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين بنفساتشو لا يمكن بيون فتاويونو بأباتاتشو بناتاتشو بقرب زمدوچاچو متودواچو سوچون كان لا بيون فتاويونو النسو حق يوطو እንደሆነ እናንተ حق ጋር ሁኑ ነው የሚለው الله سبحانه وتعالى ولا يجري